ونجحنا، هسه تعال انتظر القبول. ايه والتعيينات والبطالة شو نسيتها؟ ما تتعين لو يجي ابوك. يا هسه لو متعينانين بالبرلمان كان جامعني ثروة طفر من زمان، لان كلها طفرت وشعبنا خلصوا. بويا يا لما باع الاخبار كلها قيل وقال، ما متونسين ابد ماكو راحة بال، شعب بس يباوع انتو ظلوا خطوب. بس بسيطة مي وكهرباء ماكو، بس بسيطة تجي النوب وتقسمون الخريطة، درجة الحرارة 50 مصيبة. بس بسيطة ماكو خدمات همين، بس بسيطة تخمطون رواتب همين بسيطة، شارع بيتنا مطوف فوق المصيبة. فوق كل هالنزاعات يجي واحد منهم يرشح للانتخابات واحنا ننتخب بيهم. وكم احنا البينا صار مثل سايكس بيكو، يقسمون برض العراق واحنا بس نصفق لهم. مدري ايش بينا احنا بس نصفق، يا هول يجي نصفق بينا وعمر وتمضرط، خلاص عمرنا نركض. صدام راح اجى المالكي قلنا ان شاء الله تفرج، راح نوري اجى العبادي قلنا همين تفرج. وكوينه ويلي يجوز اروح اطفراني بعبارة، خلو العراق لكم والحضارة، صرنا مثل الصدمة كلها تباوع مثل المارة، قتل خطف تفجر كل من عاف داره. بسيطة بسيطة بس اقول بسيطة، يجي يوم ان شاء الله نصيده نصيده، هذا اللي هجرنا هذا اللي دمرنا، يجي يوم نديحه مثل ما ديحنا. بسيطة بسيطة بس اقول بسيطة، يجي يوم ان شاء الله نصيده نصيده، هذا اللي هجرنا هذا اللي دمرنا، يجي يوم نديحه مثل ما ديحنا. اويه.